يا قبر الذي آوت أحبتي، علك عليهم يا القبر ذول شباب، ذول شباب يا أبوي. يا قبر الذي آوت أحبتي، أقد عاشوا معي طويلة وعزازهن ثاري كلش علينا عزازهن. عزازهن كلش علينا عزازهن. بويا ما لايقنا ترى ثوب الحزن ما لايقنا. يا السكناهن حلوة المقبرة السكناهن. أهل المقبرة كنا يكون نشيل المقبرة كنا. يا ابني يما عيدك يوم نزلنا ترى خطار يا العيدك يوم نزل. خلاني ارجع لها ترى الظهر لا نرجع لها. يلوموا هذه المرأة هي أم القاسم يلومونها على ولده زين العابدين يقلها أماه زدتيني كربا فوق كربي. آخي عرس يريد يدور مراوي عرس يريد. قالت ويا الزفون انا اما وروحا ويا الزفون. خالي راجعوا اذا للقبر ابني خالي راجعوا. يما وليدي صغيرون كبير القبر ووليدي صغيرون. صبرها زين العباد سلاها على فقدها ولدها. شوف هاي الأم ايش جاوبت على زين العباد تقول له ثاري من الأولاد وجع القلب ثاري من الأولاد. والله يساعدك الله. ثاري من الأولاد وجع القلب ثاري من الأولاد. يما يرجع بالافات ثاري فاقدي الولد يرجع بالافات.
بعد اخ الولد يا يم قالت على الراح مني انا ابكي على ابني الراح مني يما على صدره شبقني قبل موت الولد على صدره شبقني الولد عزيز الولد غالي مو هين لما شافتك اليوم انت صديق انت عزيز قامت تسولف ويا وليدها تقول له يما للبيت ربعك جانا اليوم للبيت ربعك جانا اليوم يما بس انت ما جيت اشوجت كل الولد بس انت ما جيت ليش يما مو انا امك منتظرتك يا ماي عيني يا يما بس انت ما جيت اجت كل الولد بس انت ما جيت يما وايسيت انا راح اقطع الظنة وايسيت تدري شو تشوف هاي الوالدة الله اكبر تباوع على الولد مو هو صديقه ولا ابنها تباوع على اصدقائها كل شاب تشوفه تباوع تقول يما ما هو يا الاولاد اباوع على الولد ما هو يا الاولاد ما هو يا لولا دباوي على الولد ما هو يا لولا يما للكبر الراد ربيت الولد للكبر هذا أمل الأب أمل الأم آبائي يريدون من الولد يريدون من البنية هذا اللي يردون ذولا هن الربون ما هو يا لولاد أباوي على الولد ما هو يا لولاد يما للكبر الراد ربنا الولد للكبر يما يهيلي التراب تموت الوالدة عودة يهيلي ولا
ردت على روحها هاي الأم الأب العزيز الصديق القريب، ردوا على أنفسهم شو يقولون؟ كلش عزيزين كلش عزيزين يلي مشوا كلش عزيزين يا يما وتهملي العين انا ابكي عليك وتهملي العين بعد يا روحي تداورين يا روحي تداورين شالي الولد يا روحي تداورين الله الله اخ منك يلتقاوين عيال رحت منك يلتقاوين يا بعد عيوني الاثنين تراني بعاستك يا بعد عيوني الاثنين. هواي تجد واد بالمجتمع واحد ينقد واحد ينظر كل واحد يسولف بما يحلو له بالمجتمع، لكن خلينا نشوف جواب الأب وجواب الأم على فقد الولد. غالي غالي يا ناس والله الولد غالي ماكو بغلات الولد. شيبتنا شبابنا عندكم اولاد عندكم بنات الولد اكو بغلاته؟ لا والله ما يتعوض الولد. غالي يا ناس والله الولد غالي يا ابويا ليلي ونهاري وويني على الولد ليلي ونهاري بويا خالي بيتي وصفى من الولد خالي. عندي عودة حتى اروح للمحاضرة، عندي عودة بيت واحد وراح اروح للمحاضرة. قعدات الاخوان خلصت بعد قعدات الاخوان قعدات الاخوان خلصت بعد قعدات الاخوان ويا نفرش الديوان تقيل من بعد نفرش الديوان لا الفاقد الاخوان لا الفاقد الاخوان يحلى البكي لا الفاقد الاخوان وين ما كان صرت ادور كم يا اخويا وين ما سولفي انا يا ما قعدنا وسولفي اخي وحكينا ويش قد تسامرنا وحكينا اخي تفارقينا صار الصديق ويتفارقنا. يعود عيال الحسين يجلسوا في صحن الدار إلى أن يهدأوا
يقوم زين العباد يجلس على باب دار أهله ينظر إلى جهة مقبرة كربلاء. أنا وقالي ويا الأعزاز نسيت العافية عليكم يا الأعزاز. قلبي ما طاب يا بعد وين عليكم قلبي ما يا الحدر لا تراب يا الحدر لا تراب متى تردون لي يا الحدر لا أخذته زينب صبرته بناي قالت يما ما يردون بعد شالوا وهنا وما يا ابني شيعودون أهل المقبرة يا ابني شيعود ما ظلت عيون صدق بفراق كما ظلت عادوا وجلسوا مع العيال يقولون إن واحدة من بنات الحسين أقبلت على أخيها قالت نريد أخونا اليوم كنا نريد أخونا أنا ولد الليلون وريد هنا الليلون يمكن نسانا ترى اعزاز القلب يمكن نسانا ما ودعنا ترى وداع المشى وما ودعنا عادوا وجلسوا في داخل الدار. أخرجت أم القاسم ملابس ولدها قالوا طلعت هدومك يا الولد أمك طلعت ولك عويس ولك عجينة يا أخي يا يما يا يما أخي وتردهن تشم ريحتك يا الولد أمك يا وتردهن وش عطلك عنهن يا الشلتي وريحت وش عطلك آخر بيت واسألكم الدعاء. قال علي للمقبرة مروا علي ولك عبيد ولك عاجل قعدتنا سوية لا تنسون قعدتنا سوية أخي وهاي هي بعد صار الفراق وهاي هي عندي وصية سمعوا حكايتي وعندي وصية أوصي
على امي وهاي منين تبكي علي سكت الوالد من برجاله يا خافت موت هي على فاقد الولد خافت موت ذهبوا إليها صبروها قالت فقد الأولاد يفت القلب يا فقد الأولاد يا يمه يفت الفاد يفت الفاد يا فقد الولد يما يفت الفاد يلشلتوا ابعاد يلشلتوا ابعاد سكنتوا النجف يلشلتوا ابعاد. إلهي نسألك وندعوك بفضلك